سلام سلمى. السلام عليكم. اهلا وسهلا. ودرت كاميرا فقيه، كي داير؟ لاباس عليك؟ دابا عاد درتي. اختي، الا قدرتي تجلسي في شي بيت بوحدك، ما نقدرش ندير معاك شي حاجة انا. لا، ما كاين حتى واحد، راه غير ماما اللي حدايا. لا، ماماك حتى هي تمشي للكوزينه توجد لنا شي كاس داتاي. انا غادا فقيه، انا غادا. مرحبا. كي دايره؟ بخير؟ لاباس الحمد لله. والله ماما راه متبعاك، كتفرج بك دايما. وما شاء الله الله. علينا. طبيعي. الله يحفظك، الله يحفظك اخالتي، الله يكبر الله بك. يخليك صحتك اوليدي، الله يعاونك. الله يجازيك، شي دعوات الخير، شي دعوات الخير. الله يجعل سيدي ربي يسهل عليك وينصرك ويديرها في ميزان حسناتك، داكشي اللي كدير مع الناس كامل راه كنتفرج فيك. امين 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 امين. انت الله يعطيك صحيحتك والله يبارك لك في عمرك والله يحفظ لك هاد العفريت هادي. لا لا، والله ما عفريته. والله الفقيه لا مرضية، هذيك هي بنتي واختي وامي وكل شيء. واش راك راضي عليها؟ راضية عليها دنيا واخره، هذيك هي العكاز ديال الدار، هي اللي خدامه عليا. الله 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 الله، صافي. الطابع كاين طابع. كاين الطابع ب10 ديال الصبعان وبالقلب وبكل شيء. الله يجعل ربي يسهل عليك وينصرك. امين يا امين رب يا العالمين. رب. واش قولي لي. يجوجها؟ انت مزوجه؟ لا الفقيه، انا الحمد لله انا عندي 4 د الوليدات، ولكن ما كملناش. لا صافي، ما تردقش علينا الصبعان الفقيه، لا. اسماك الله. سميتي سلمى. سلمى، سلمى، شحال في عمرك؟ 21 سنه. سلمى 21 سنه، فين ساكنة سلمى؟ في مكناس. مكناس، مكناس، تحية الناس ديال مكناس. انت مكناس ديال الاصل ولا غير ساكنة؟ لا، انا خنيفريه. خنيفريه، ما شاء الله ما شاء الله، تحية الرويشه، الله يرحمه في هذا النهار. امين، الله يرحم المسلمين اجمعين. ناسي ناس. سلمى 21 عام ساكنة في مكناس. سلمى، حيدي لي ديك الفيل. والله ما دايرة قسما بالله. لا لا، كاين كاين. لا والله ما دايرة. عندها التليفون. ياك؟ والله ما كاين. سبحان الله، عجيب. ما كاينش والله ما كاين. الناس قالوا لك راه كاين. لا ما كاينش. ها. لا، كاين، الله يا ودي، الله يا ودي. هزيتك في العين. هاتي. لا تسناو، منين غنحيدو؟ غتمشي للفلتر ديال العينين وغتحيدي دوك الشفار اللي دايرة ملصقاهم وخلي الشفار ديالك. ردي الكاميرا، ردي الكاميرا. خلي الشفار ديالك. دي لا، باقي راه ما طالعين سرق الزيتات الفوق، راه. لا. راه الحرام القاسيس باقي تما. صبروا، فين نحيد هادشي؟ صبر. l'effet راني محيداه. l'effet ما محيداش. دابا ها. راه باقي ديري يديك، شوفي، ديري يديك غتشوفي، ديري يديك في عينيك. شوف، شوف غيطلع لك في عينيك شتي راه. انا ما عرفتش منين غادي نحيدو هذا، ما عرفتش منين غنحيدو هذا ديال الشفار. صافي ماشي مشكل، هذاك ديال الشفار الدريات الشفار اللي داير اللي مديوره ما الفم ما كاينش. الدريات والدراري ديالنا ماشي مشكل، راه الشفار ولكن الحروف راه دوزوها بزغيمه د الماء. والله الا زوينة، ماشي هكا دايرة سلمى كاع، زوينة من هكا. راه ما عرفتش منين غنحيدو، اما راه نحيدو ما كاينش مشكل. ولكن انت هكا، انت هكا ياك ما مبدلاش. ويلي لا راني احسن من هكا، راه غير التليفون الكاميرا عيانه وصافي. ياك انت ماشي من غير هكا. لا والله ما غير هكا. واخا سلمى 21 عام ساكنة في مكناس، كتقراي كتخدمي، شنو كديري سلمى؟ عندي bac économie générale. الله الله، ديك générale زادتها في الاخر، عاقت عليا، ما عرفتش شنو هي ديك. لا حاجة والله ما نعيق عليكم. لا bac économie متفقين فيها، وديك générale علاش؟ générale حيت كاينه gestion وكاينه، فهمتي؟ كاينه gestion وكاينه générale، كاين ال comptable وكاين l'économie générale. شنو الفرق بيناتهم؟ ال comptable كنقراو فيها غير ال comptabilité والافاق ديالها، و l'économie générale كنقراو فيها l'économie بوحديتها. واخا. وقولي لي سلمى، هاد السيد اللي بغيتي تزوجي به شحال خصو يكون في عمره ما بينه وبين؟ انت عندك 21 عام، هو شحال خصو يكون في عمره؟ يكون في عمره ما بين 23 عام، 30 عام، بحال هكا. من 23 ل 30. انت عندك 21، عمرك ما تزوجتي؟ لا. عمرك؟ ما عمرني تزوجت. عمرك؟ لا، ما عمرني تزوجت. معنا سلمى 21 عام، ساكنة في مكناس، مرضية المهمة ديالها بعدا، مرضية الوالدين. لا، مرضيين مرضيين، الحمد لله. طابع ها يما كترضى عليها، قالت لك ب10 اليدين، او الحمد لله رضا الوالدين. كي تكون شي وحده مرضية راه الحمد لله، هذا هو الافضل. وبغات شي الناس من 23 30، من 23 عام ل 30 عام. كاين شي عريس عندنا هنا من 23 30 يكتب لي انا، نطلعو. يلا نشوفوا هاد العرسان ديالنا. ها نشوفوا هاد، ها نشوف. طلع اخويا. السلام عليكم. السلام عليكم السي مهدي. كي داير السي الفقيه؟ بخير؟ الله يحفظك خويا. كاميرا خويا. واخا خويا. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. السي مهدي بخير؟ الله يحفظك ويجزيك. كي داير الفقيه؟ بخير؟ تعشيتي اخويا؟ تعشيتي؟ تعشيت، الله يحفظك. الحمد لله الحمد لله، بالصحة والراحة. الله ينورك. انا بعدا راه عندي المصار، انت زغرتو بالجوع. نجيبو لك شي حاجة السي الفقيه؟ Emporter. مرحبا، توصلك حتى للدار كاع. خناك بالله. والله الا بصح انا اللي طلعت معاك البارح السي الفقيه. الله. وانا جيت وطلعتك. دابا هاد الدري هذا طلع معايا البارح ما دارش النداء ديالو. لا هبطت، طاح ليا ال live. ما دارش النداء ديالو. لا ما وانا دارش بان والو. لي في التعليق وانا نطلعو. علاش؟ بان لي دري زوين البارح وقلت والله حتى غنقني عليه. ملي تبان لي شي بنت ظريفة غنطلعو. الله يكبر بك السي الفقيه، الله يحفظك. والله تطلعتك exprès. الله ينورك. واش عجباتك سلمى؟ عجبتني سلمى. ربي يخليك. سلمى عجبك مهدي؟ لا زوين ما شاء الله، الله يحفظ الوالدين. الله يحفظك. والله تزويون بالله وفليون. قول لها السلام عليكم وهضر انت وياها وقول لها شنو شروطك وانت قولي شنو شروطك وتفاهموا ولا تفاهمتوا، الله يسر لكم. تفضلوا. مرحبا. السلام عليكم اختي، كي دايرة؟ بخير؟ انا راه هنا اللي مشغله بشي كلمة نقرقب لي راسو. صافي مرحبا السي الفقيه، ما كاين حتى مشكل. كي دايرة اختي؟ بخير؟ لاباس عليك؟ اللهم لك الحمد، ربي يخليك. الله ينورك. وين بلاصة؟ فين بلاصة انت في المغرب؟ انا في مكناس. مكناس، مشرفين. انا كازا اختي. متشرفين. Oui. كنت في المغرب ولا خارج المغرب؟ جوج ديال التيتيز تبارك الله. وراه منورين بيك السي الفقيه. هي تيتيز. وراه منورين بيك انت السي الفقيه. وانا خبيز. لا لا. الله يكبر بك السي الفقيه، شكرا. الله يحفظك. لا غزالين تبارك الله، جوج ديال الناس زوينين فنين تبارك الله، اللهم بارك. الله ينورك. العماريه تبارك الله تجيو ناضين. صافي صافي. ان شاء الله يا ربي، الله يدير الخير. دابا كيبقى غير الانسان المفاهمه. دابا انت شنو الشروط ديالك اخويا المهدي؟ انا ما عندي حتى شروط، انا خصني غير بنت الناس تكون معقولة صافي، ما كاين حتى شي شرط. معقولة. معنى معقولة. المعقول راه هو اللي داير عليه الفيلم كامل اخويا السيد. اش كتقصد بالمعقول؟ زعما زعما المعقول هو تكون بحال دابا الدريه، انت واقيلا ما مزوجاش ياك؟ لا ما عمرني تزوجت. مزوجه. انايا باش تكون عارفه من الاول، انايا déjà مزوج ومطلق وعندي بنيه. الله يخليها لك، تربى في عزك ان شاء الله. اللهم امين. باش تكوني عارفه شنو كاين، باش ماشي حتى الاخر عاد باش خاص نسبق لك. بصح. فايت مكحله. فايت مكحله السي. ايوا بنيه ديالك واش باقا صغيرة ولا كبيرة شوية؟ باقا صغيرة، باقا عندها 5 سنين. ما شاء الله، الله يخليها لك. الله يكبر بيك، الله يحفظك. الله ينورك. بغيتي شي واحد مزوج مطلق ولا بغيتي شي واحد يكون عمره ما تزوج؟ الصراحة هو يعني راه بحال الا تزوجتي وطلقتي، بحال الا ما عمرك ما تزوجتي، كيبقى اللي ولد الناس راه ولد الناس، وتزوجت وما تزوجش. هي النظرية ديالي انا. معقوله، عندك الحق. المهم هادشي اللي كاين. فاش خدام نتايا؟ انا خدام في التجاره، كنبيع ونشري. مزيان، الله يوفقك الخير. فين ساكنة مهدي؟ بلجيكا. بلجيكا، بلجيكا. ومستقر في المغرب ولا في بلجيكا نيت؟ لا، في بلجيكا، ولكن كنهبط وكنطلع. مزيان، الله يوفقك. ودابا واش غدير معاك الجبليكه ولا؟ ضروري، واش غادي نخليوها تما؟ ضروري السي. فين في بلجيكا؟ اش مدينة؟ تورني. تورني. تورني، انا في النواحي ديال فرنسا، انا ملاصق مع فرنسا، ملاصق مع ليل. واش انت حدا اونفيرس؟ لا، انا بعيد عليا اونفيرس بواحد ساعتين. ليل ديال فرنسا، الا عرفتي ليل فرنسا انا ملاصق مع ليل. بحال مع ليل مع فرنسا، صافي عرفت. انا حدا على الحدود ديال فرنسا. متشرفين اخويا. الله يحفظك اودي. وانت اختي شنو الشروط ديالك؟ يكون ولد الناس، يكون قد مسؤوليته ويتقى فيا وجه الله، هادو هما الشروط. يعني ما نقدرش نشرط عليه انا شي حاجة. طيب معقوله، مرحبا. غير يكون ولد الناس وهذا ما كان. اللي كيخاف الله راه غيخاف على اي بنت الناس. داكشي اللي كاين اختي. مرحبا، متفق معاك. ما قلتيش كلمة العيب. راه امها حداها في راسك، امها راه حداها. مزيانه، هو مزيانه، راه امها حداها راه مزيان. دابا نقضيو الغرض كلشي دابا صافي. وامي الحاجة. ولدي. وراه جبنا لك العريس، اجي جلسي. العزيز بالك. العريس رجع. اي دير غير درسها. ان شاء الله ما يكون غير خير، الا كان في المكتب علاش لا؟ مرحبا، الف مرحبا. انت جبنا كيتزوجوا في الارض. يا سي فقيه. والله العظيم تبارك الله عندك الام ديالك ما شاء الله عليها. ربي يخليك. السلام عليكم. السلام عليكم اخوتي، لاباس عليك؟ لاباس عليك الفقيه؟ لاباس. الله يحفظك، الله ينورك، شرف لينا. ربي يخليك، شرف ليا. انا طلعت معكم هاد الليلة انا وبنتي. حتى حنا مشرفين بك اخوتي. ربي يخليك العزيز، الله يرحم الوالدين. اش بالك في العريس؟ كاملين. اش بالك في العريس؟ ما شاء الله عليه، ما شاء الله عليه، الله يسهل عليه ويخلي له بنيته. امين، الله يحفظك. امين امين امين. ايوا اش داكشي؟ شوف انا من عندي، انا ما عنديش مشكل، خصنا غير الموافقة ديال الام. شوف الا كان وكلشي تكتبوا في التعليقات جيتوا زوينين، جيتوا زوينين، جيتوا زوينين. الله يحفظهم، شكرا. ربي يخليهم، ربي يخليهم، الله يحفظهم. راه مولف دابا كيطلعوا شي مولف، كيطلع شي couple ماشي هو هذا، كيبدا تما كتقرا هرب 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 هرب. دابا كلشي كاتب غزالين، جيتوا زوينين. ما شاء الله، ما شاء الله، الله يحفظهم جميعا يا رب. عندي واحد الجمهور باندي باردي. معقول عندهم. ملي كيكون يبان لي المعقول راه كيساهم في المعقول، كيبان لي التشاش كيبدا يخربق المسائل. شوف المعقول هو الساس، المعقول هو الساس ديال الحياة. الا ما كانش المعقول راه ما كاين حتى شي حاجة. بحال الا بنيتي شي دار بلا ركايز. معقول. تيبقى الخاوي في الخاوي. قال لك زرع الصح ينبت والخاوي كيديه الريح. ديما الصح هو الصح، كلشي على الساس. هذاك الشيء. واش نقول لك اولدي، الا كانت سلمى مكتبه لك مرحبا والف مرحبا، وخلاص. الا ما كانش مكتب الحمد لله على كل حال. حنا كل واحد كيدير يقسم ليه الله. هذاك الشيء اولدي. حنا راه طلعنا مع هاد السيد هذا كما كيقول. والله الا انا قلت لك طلعي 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 بنتي بخير تشوفوا على الله. قلت لي لا ماما، قلت لها شوفي، قلت لها غير قولي بسم الله وتوكلي على الله. ومن قبيلة هي تقول لي ماما راه صيفط راه صيفطات لك بعدا وهبطتيها، وقالت لي لا صافي، قلت لها عاودي صيفطي. ياك هو عنده الضغط مسكين تا هو راه يحسن. حيت قلتي لي ديري كاميرا وقلت لك واخا، وانت تقول لي انت بانديه، صحاب لك كنكذب. راه الله يحسن العوان. دابا خصو هو كيطلعوا معاه 10 ما مزيانينش وواحد مزيان. بصح هو هكا. قال لك اولدي كاينه الدنيا، قال لك فيها الطوب والحجر، ما عمرك ما تلقاها كلها زوينة وما عمرك ما تلقاها كلها خايبة. الحمد لله على كل حال. هذاك الشيء اللي كاين، راه فين ما مشيتي كاين حجر وطوب، ما يمكنش غادي تلقى كلشي زوين ولا كلشي خايب. الحمد لله، الحمد لله على كل حال. وشكرا لكم بزاف، ومتشرفه بالمعرفة ديالكم. والا كانت مكتبه لك سلمى في المكتب مرحبا والف مرحبا ولدي. لا الجمهور كيكتب لك التصويت. ما شاء الله الجمهور نديرو التصويت دابا، خص التصويت دابا، الجمهور خص ضروري يصوت. ما شاء الله عليكم، ما شاء الله عليهم الجمهور الفقيه، ما شاء الله عليكم كاملين. نديرو التصويت اسيدي، اللي راهم متفقين مع هذا ال couple يصوتوا لي. غنشوف شحال من واحد غيضحك وشحال من واحد غيبكي. يا ربي يا ربي يا ربي السلام. داكشي كيجي. فيه الخير. يا ربي السلامة. لا بان ليا كلشي ضاحك. الفقيه على فكرة سلمى راه عندها compte تيك توك وكتطلق حتى هي لايفات باش ما نتسماوش مور داكشي تا داير نقولوا لا تسمى تخرج علينا شي كذبه ولا شي حاجة، حنا واضحين. لا اللي معقول راه معقول، راه باين، اللي ماشي معقول راه ماشي. واضحين وما كاين حتى شي كذبه وما كاين حتى شي حاجة، الحمد لله حنا طالعين بوجهنا وهذا الشيء اللي قسم الله. الحمد داكشي لله اللي على كاين. راه كل بنادم حال. مادام كيطلع بوجهه راه صافي، راه كيشوفوك تبارك الله راه 33,000 ديال البشر كتشوف. ما شاء الله. ما شاء الله عليهم كاملين، وشكرا لهم كاملين على التعليقات ديالهم. انت تبارك الله شحال ديال الناس ضاحكا فرحانا ناشطا معششا. 7000 واحد كلهم خاصهم يتعرضوا. الحمد لله، مرحبا بكم كاملين. اما واحد 300، واحد 300 400 واحد دوك ديما باكن. ضروري الله يهديهم، تا هما محسوبين علينا، ماشي مشكل. معليش. هادشي اللي كاين. شي الا ما كانوش هذوك راه ما كاين والو. بصح هو ضروري ضروري ضروري. ضروري. ضروري، الحياة فيها السلبي والايجابي، الحمد لله على كل حال. السيدي الله يسر لكم الامور. درتي لها متابعه مهدي؟ خصني حتى ناخذ الموافقة ديالك. لا دير المتابعة. واخا مرحبا، انا درت عليها. صافي انا ديري لي تاتي المتابعة. رديت له متابعه. متابعه. والله يسهل لكم. انتم خالتي جيت زغريته. خالتك راه مبحبحه. غنطلعوا شي واحد غنطلعوا شي اخت زغرت. شكون اللي غتطلع تزغرت؟ بغينا شي اخت تزغرت لينا شي ثلاثة تزغريتات، وحده وتستارح والاخرى وتستارح والاخرى وتستارح، ثلاثة المرات. شكون يطلع؟ شكرا شكرا لكم شكرا. بلاتي بلاتي، واحد السيدة قالت لي انا نطلع. بلاتي طلعي لالا، طلعي طلعي يلا طلعي طلعي. انا كاع اللي قالت لي انا راه غنطلع. طلعي زغرتي يلا زيري يلا. عاودي عاودي. صغريتي عندك ناشفة مالك. هادي كاينه. الله يعطيك الصحة. شكرا ربي يخليك. الثانية الثانية الثانية، قلنا ثلاث المرات وتري. شكرا شكرا ربي يخليك. ثالثة بك حبيبه شكرا. ثالثة. ماما. ثالثة. الله يحفظك الله يكبر بك. والسي الفقيه. الله يكبر بك خويا. مبروك عليكم، هذه راه ماما. خصك الله تخليها. يخليها لك العزيزة، الله يخليها لك. الله يحفظكم، مبروك عليكم. امين يا ربي. تحياتي. شكرا. والله الا فنين قسما بالله، لا يكمل عليكم بخير، مقبولين. يكبر بك. مالك انت مزوجه؟ انت مزوجه؟ قولي طلعت انا نزغرت بغيتي تشدني. ماما بغات تزوج. ماماك مرحبا. كاينه حداك؟ كاينه حدايا. راح يلا شباب. كلميها دوزيها. اجا ماما عادي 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 ما فيها والو. هذا راجل. لا لا حتى شي واحد. صافي خليها على راحتها، خليها مالك على راحتها. الخوت تحياتي لكم. غير حشمات غير حشمات. شكرا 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 ربي يخليك.